السلام عليكم، تحياتنا الرياضية جمهورنا الرياضي. معنا اليوم احسن رجل في مقابله اليوم بين فريق تامدا وفريق بوزولي. كان ديربي قوي جدا انتهى بضربات الترجيح. معنا احسن لاعب الاخ واضح خالد، تفضل قلنا كلمة على مباراة اليوم وعلى المشاركة. الله يزيد فضلك. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكركم اولا، نشكركم جزيل الشكر على هذه المبادرة اللي حبتها ان شاء الله تتكرر وتتكرر باش نقضوا على الافات الاجتماعية في وسط الشباب تاعنا. ونعاود نجدد كما قال لك الشكر تاعي لكم. وما شاء الله الناس الرحويه جمهور من ذهب، دوره ما شاء الله. قلت لك يا حبذا ان شاء الله تتكاثف الجهود، ماشي غير وحدكم، ان شاء الله كاع les environs تاع رحويه ولا متيارت ولا حنا كما قال لك ما عندناش المحيط تاع المحيط تاع رحويه. احنا ماذا بينا تكون وطنية، احنا ماذا بينا اهل رحويه والرحويه مضيافه، ماذا بينا جميع جوارينا من العسكر، ماذا بينا متيارت، من تيسمسيلت، مرحبا بهم. نوجه لهم دعوه، مرحبا بهم في الرحويه اهل الكرم والجود. ونعاود نشكركم جزيل الشكر. مباراة كانت، نعاود نحكي على المباراة، المباراة كانت شيقة جميلة، كاين شفنا عناصر تلعب كرة جميلة، طغى عليها التخوف شوية parce que مباراة خاسر يعني ديربي وفيها الخاسر يخرج، لهذا اللي كانت شوية مباراة انا نشوفها مع كان مستوى متقارب الى حد ما. مستوى متقارب جدا والحمد لله، ونشكركم جزيل الشكر. اخر كلمة حول التحكيم. التحكيم والله في القمه صراحة، انا تفرجت بالك المباريات الاربعة، ما شاء الله التحكيم. ونحكي على اليوم نعطيه كما قال لكم féliciter علامة كاملة، نعطيه 11 على 10 ماشي 10 على 10. منظمين الدورة نعاودوا نكرروا، منظمين الدورة ما شاء الله يعطيهم الصحة. نوجه واحد النداء، نخرج شوية على سياق المباراة، بالنسبة للسلطات المعنية في الرحويه ان شاء الله يعطونا شغل. احنا ماذا بينا، احنا فيني من دارنا اولاد الرحويه. طبعا. ان شاء الله بربي يعاونونا نزيدوا نعاودوا نصنعوا الستاد، نعاودوا نرموه، ماذا بينا يعاونونا يديروا لنا l'éclairage، ماذا بينا يديروا لنا الشجرة، يعاونونا بالصوالح هذو اللي وهذه ربما هي الملاحظة اللي اتفق عليها الجميع، انه الملعب هذا اللي يحتضن دوره كبيرة كما هذه، استاذ بداش ربما يشاركنا الراي، انه بحاجة الى بعض التهيئه. وهي على الاقل ايوا الحق الملعب مليح، خاصو يكون ال sillage. مرافقة. ال sillage هنايا تبدل، تخلي l'équipe وحدها لداخل ما تكونش فوضى لداخل، خاص غير ال sillage تبلع بال grillage، ça y est الناس قاعدة تقعد ورا الشبيك. استاذ بداش، عطينا كلمة يعني جملة حول الدورة لحد الان تقييم. هي في الحقيقة الدورة انا كما قلتها 24 فريق اللي شاركت كلها فايزه، ماهوش اللي يدي كاس، حنا ما بينا ما عندناش شكون يدي كاس ولا ما يديش. لحد الان كيف تشوفها بكل لحد حيادية؟ الان كما قال لك نعطيها 11 على 10 كما قال خالد. الله. اذا كما قال الاستاذ وكما قال اللاعب راهي نعطوها علامة مليحة، علامة كاملة، وان شاء الله الى المقابلات القادمة نوعدكم ان تكون اكثر تشويقا واثاره، والسلام عليكم ورحمة الله.